Maillot, maillot. Non, j'ai pas. وانت سير اصاحبي في حالك وتعامل معاك كيما بغيت en plus. معاك ما بغيتي ما بغيتي. في الفيديو ديال اليوم غادي نتعامل مع هذا السيد اللي من الكوت ديفوار بطريقة ماشي مزيانه قدام مغاربة، ونشوفوا ردة الفعل ديالهم كيفاش غادي تكون، واش غادي يوقفوا معاه ولا غادي يوقفوا مع الظلم. Oui, bonsoir. Pardon? Maillot, maillot. Non, j'ai pas. S'il vous plaît. Vous m'avez parlé de ce côté. Moi, وانت سير اصاحبي في حالك واش انت مريض ولا ما؟ Je n'ai pas de maillot. سالا ديال والو تصارى ديال. Avec mon deuxième. Merci. Merci. سفير ديال بلادي لا قلت لك لابس كرافاطه، لا ما قبيح ما والو. انت لا تبدا تقبح معايا دابا. دابا شنو المشكل دابا؟ واخا نحشم، شنو المشكل دابا؟ سالات سالات. كلكم بغيتو توليو واعرين هنا. انت سالت. ها؟ شنو المشكل؟ شنو المشكل؟ انت سالت باقي كتهضر. مالك ماني مع والو. شنو ولا شوية صاحبي المغرب ولا بسم الله المغرب. لا ما شفتش هذا؟ لا لا تعمل هذا. لا هذه طريقه بينها بينها راه قسم بالله اقسم بالله راه ما شوية ما شوية ولا شوية صاحبي بحال كيسخن الغابة وجه الغابة بحال كيسخن عمرك شوية وغنجي نوريك قسم بالله سنرمدك ما تعرفنيش قسم بالله سنرمدك اقسم بالله سنرمدك انا كنقول لك لا حول ولا قوة إلا بالله. السيد ما دار والو صاحبي، السيد ما دار والو. شو ما تعاملش بهذيك الطريقة. ما تعاملتش معاه بطريقة، وتعامل معاه كيما بغيت en plus. ما تعاملش معاه كيما بغيتو، ما تعاملش معاه كيما بغيتو. ما تغوتش، شوف فيها شوف فيها، ما تغوتش ما تغوتش ما والو. صافي عطيني واحد الدقيقة. راه عنده الصح، هذا عنده الصح، هذا عنده الصح. غادي ندوي معاه صافي. اجي ندوي اجي ندوي. ما تجيش لا ما تخسرش. يلاه شنو عندي نتقاطع معاه. الدري صاحبي شي ملي ما احترمتش ما صاحبكش، ما هضرتش معاه بادب. صاحبي حنا ما صاحبكش. اسمعني، حنا دايرين تجربه اجتماعية كنجربوا المغاربة comment ils vont réagir. انا اسمح لي على هاد العصب اللي عصبتك، واسمح لي على كل شيء. انا ما عمرني غيمكن ندير هادشي اللي درت، واش فهمتيني اش بغيت نقول؟ ما غيمكن عمرني غيمكن ندير هادشي. راه الدراري تصوروا كاميرا، راه كاميرا. ها انت اسمح لي اخويا، اسمح لي انت بزاف والله. والله الا عرفتي صاحبي خوتنا صاحبنا سفراء. انا كنت كنتسنى الله حق الرب. لا عرفتي علاش خوتنا هادو صاحبي، وحنا جايين سفراء المغرب. خوتنا il est mon ami, il est mon frère. C'était juste une Non, il sait. Il sait. Oui. Il est avec moi. هو معايا. هو معايا. كنهزو ال drapeau المغرب ما كنبغوش اخيتو. شكرا بزاف، دمك حار مغربي. لا ما نبغوش الناس صاحبي سفراء بلادنا صاحبي، حنا جايين الناس كيبغيونا الناس. Mais quand même نجيو نعطيو صوره خايبة على المغرب بالعكس، حنا راه سفراء. هذه هي ال soft power المغرب، راه هو هذا صاحبي. كنجيو نعطيو صوره زوينة على المغرب، فين مشينا الحمد لله، مشينا لقطر، مشينا لمصر، مشينا لروسيا، فين مشينا كنخليو empreinte زوينة. وهذا الشيء هو اللي كيخلي الناس دابا الحمد لله وصلنا 13 مليون سائح في المغرب الحمد لله. ما وصلناش بالطبيعة، وصلنا لها بالتعامل مزيان مع الناس، كتمشيو كيخليو l'empreinte ديالنا. وهذا هو l'objectif من هذا الفيديو، هو اننا نوريو الدم المغربي ونوريو الناس ان المغاربة زعما كيفاش كيتعاملوا في بلايص اخرين وكيفاش دايرين وشنو la trace و l'empreinte اللي كيخليو فين ما مشاو. هذا هو ال plan. شكرا لكم بزاف. لا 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 c'est pas grave du tout والله الا انت على بعد العصا. Toi tu mérites pas le maillot. Mais là tu m'as fait Je vais lui donner le mien. صافي كون هاني. Bonsoir monsieur. Oui, bonsoir. S'il vous plaît, je peux avoir un maillot de Maroc avec vous. Pardon? Je peux avoir un maillot avec vous, on vous aime. Non, non, j'ai pas, j'ai pas. Ah, vous êtes pardonné. C'est moi, on vous aime bien. غيرني سير اصاحبي في حالاتي. Non, les Marocains vous aiment. Va chez toi, j'ai pas de maillot moi. Mais s'il vous plaît. Mais va chez toi. نعم صاحبي. وانت مالك اصاحبي؟ انا تنولي اللي جا باغي مايو اصاحبي. واش انت كبر بقى فيك عطية ليه انت مزيانه. J'en ai pas, va-t'en. مزيانه صافي غير. شنو بقى فيك؟ ها؟ سير سير. باسل انا باسل انا. S'il vous plaît, allez-y. Ouais, allez-y. Viens, viens ici, viens. شنو غاش عطيتوني؟ عطيتوني. مريقل انت ما تبين خايبين. ما غاديش تقلب. شنو؟ ماشي تقلب. قلب على والو، نهار كندوي معاك تما كتخرج في عيني. ماشي تقلب. سير اصاحبي. كيفاش سير؟ يلا يلا allez. صاحبي صاحبي لا ما ضربتوش. ضربوك صاحبي. اريح اريح. اريح صافي ريح ريح. انا ريح. ريح. Monsieur, venez, venez. واحد الدري معايا. C'est mon ami à moi. On fait une expérience sociale باش نشرح للناس. Donc كنديروا تجربه اجتماعية. الدراري راه ما كيصوروا ليه. الدري معايا فهمتي؟ طريقه باش تدخل شي طريقه زوينة، طريقه ديال ولاد الناس. انا ما غيمكنش نتعامل مع الناس بهذه الطريقة. ما طلب منك والو، فهمتيني؟ لا خاص طلب منك التونه كبر بك بحال مشى عند ميسي ولا مشى عند رونالدو ولا كذا راه كبر بك. ما كطلب منك توني، فهمتي؟ كتعطيني فلوس ولا عطيني من ناكل ولا كذا راه بغا توني. فهمتك فهمتيني؟ راه كبر بك تطلع لك الدم. بحال يطلع لك الدم، راه خويا بحال خونا كاملين. وانا حسيتي بحال ما عطيتش الصورة مزيانه على المغاربة هنا. Surtout qu'on est des frères ici à la Côte d'Ivoire. Marocains, Ivoiriens, on est des frères. Je m'excuse pour tout. Merci d'avoir participé avec moi dans cette vidéo. شكرا لك صديقي، واسمح لنا عاوتاني. انت تسمح لي اخويا. الله يحفظك. تسمح لي بزاف، ماشي مشكل. الله يحفظك وبارك فيك.